أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البلد مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك وما أدراك وما أدراك ما العقبة ما العقبة ما العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة فك رقبة فك رقبة أو إطعام أو إطعام أو إطعام في يوم في يوم في يوم ذي مسغبة ذي مسغبة ذي مسغبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة يتيما ذا مقربة يتيما ذا مقربة أو مسكينا أو مسكينا أو مسكينا ذا متربة ذا متربة ذا متربة أو مسكينا ذا متربة. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. صدق الله العظيم.